انحلال المفصل الأخرمي الترقوي. انحلال المفصل الأخرمي الترقوي أو انحلال النهاية البعيدة لعظم الترقوة، ويدعى كتف رافعي الأثقال، هو إصابة مؤلمة في النهاية البعيدة لعظم الترقوة ناتجة عن الإفراط في الاستخدام، مما يسبب كسورا مجهرية في الطرف البعيد من الترقوة. نظرا لعدم وجود فرصة للشفاء قبل الإصابة التالية، يبدأ العظم بالانحلال. الأسباب: يمكن رؤية انحلال المفصل الأخرمي الترقوي عند رياضيي ألعاب القوى مثل رافعي الأثقال، كما أنه أكثر شيوعاً عند العمال التي تتطلب أعمالهم جهداً شاقاً مثل أعمال التلييس أو العمل على الحفارة الهوائية أو الكمبريسا. الأعراض: تشعر بألم في مقدمة الكتف عند المفصل الأخرمي الترقوي، وغالباً ما يكون هناك ضعف في الكتف. يؤدي الضغط على المفصل إلى زيادة الألم. يمكن أن يؤدي الاستلقاء على الجانب المصاب إلى صعوبة في النوم. التشخيص: لتشخيص انحلال المفصل الأخرمي الترقوي يجب أن تجيب على أسئلة طبيبك حول الأعراض والقصة المرضية. سيتم فحص كتفك بحثاً عن علامات إصابة سابقة ونقاط الألم والإيلام. سيطلب طبيبك أشعة سينية بسيطة للكتف. يمكن أن تكون الصور الشعاعية طبيعية، أو يمكن أن تظهر علامات انخفاض كثافة العظم أو نقص في عرض الترقوة البعيدة مقارنة مع الجهة الأخرى. العلاج: يتم علاج انحلال المفصل الأخرمي الترقوي بداية بشكل محافظ بالراحة وتقييد الحركة، وإذا كان هناك ألم شديد فقد يلزم تثبيت الكتف بوشاح. يمكن أن يؤدي وضع السلج فوق المفصل الأخرمي الترقوي بعد التمرين إلى تقليل شدة الأعراض. يجب إيقاف أي نشاط له علاقة بالإصابة. سيوصي الطبيب بمضادات الالتهاب غير الستيروئيدية NSAIDs لتقليل الالتهاب وتسكين الألم، وقد يوفر حقن الكورتيزون في المفصل راحة مؤقتة أو طويلة الأمد. عندما يشفى الكتف بشكل معقول ويتوقف الالتهاب، سيبدأ العلاج الفيزيائي لاستعادة القوة ومجال الحركة. المرضى الذين لا يستجيبون للعلاج غير الجراحي أو الذين لا يستطيعون تقييد نشاطهم قد يستفيدون من الجراحة. تشمل الجراحة استئصال النهاية القاسية للترقوة، حيث يوصى بإزالة ما بين 5 إلى 10 ملم من النهاية البعيدة لعظم الترقوة لإزالة الأعراض. إعادة التأهيل بعد الجراحة: نوصي باستخدام الوشاح في أول 2 إلى 3 أسابيع بعد الجراحة. يجب أن يبدأ العلاج الفيزيائي بعد 2 إلى 3 أيام من الجراحة، ويستمر عادة ل3 أشهر. يستغرق الأمر ما لا يقل عن 2 إلى 3 أسابيع بعد الجراحة قبل أن يتمكن المرضى من القيادة بشكل جيد. إذا كنت تقوم بعمل مكتبي، فإننا نوصيك بالعودة إلى العمل بعد 1 إلى 2 تقريبا من الجراحة. وقد يستغرق العمال والرياضيون أكثر من 3 أشهر ليقوموا بوظائفهم الطبيعية ويستعيدوا قدرتهم على رفع الأوزان. ستتمكن من العودة إلى النشاط الكامل في غضون 2 إلى 3 أشهر بعد الجراحة.